मंज़िल की तिलावत के बाद इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुज़ूर ख़ुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हज़रात से गुजारिश है कि आप हज़रात मंज़िल की तिलावत को मुकम्मल समाअत फ़रमाएँ और इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाए और हम सब हज़रात की दुआएं भी अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाए। मंज़िल की तिलावत की जा रही है, तवज्जो के साथ समाअत फ़रमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب. فاستفتهم أهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم. یا اللہ کریم یہ منزل دعا کو پڑھنا اور سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ کریم جتنے بھی بہن بھائی اس منزل کے عمل کے اندر شریک ہیں، یا اللہ سب کی مشکلات کو آسان فرما. یا اللہ سب کی ضرورتوں کو اپنے خزانہ غیب سے پورا فرما. یا اللہ سب بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ کریم جتنے بھی بہن بھائی رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، مالی مشکلات کے شکار ہیں، کاروبار کی بندش کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ کریم سب کی مشکلات کو آسان فرما، پریشانیوں کو آسان فرما. رزق کے اندر برکت اور وسعت عطا فرما، رزق حلال عطا فرما. یا اللہ کریم ہم گناہ گار ہیں، اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں. اللہ کریم اپنی رحمت کے صدقے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ جادو ٹونے کی وجہ سے پریشان ہیں، جنات نظر بد کا شکار ہیں، یا اللہ کریم اپنی رحمت کے صدقے سب کو شفا عطا فرما. یا کریم اور رحیم اللہ حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما. یا اللہ کریم دشمنوں کے شر سے حفاظت فرما. یا اللہ اپنے حفظ و امان کی طاقت نصیب فرما. یا اللہ اپنے حفاظت کے اندر ہمیں رکھ. یا کریم اور رحیم اللہ ہمیں آپ سے مانگنا نہیں آتا، اللہ کریم ہمیں بن مانگے عطا فرما. یا اللہ کریم جتنے بھی بہن بھائیوں نے مجھ گناہ گار عاجز انسان سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ میں سب کے حق میں دعائیں مانگتا ہوں. یا اللہ کریم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ کریم سب کی مشکلوں کو آسان فرما. یا اللہ سب بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.